السلام عليكم شباب، كيف حالكم؟ عساكم بخير. معاكم حسام 441، وخلونا نجرب لعبة Final Fantasy XV ب pseudo Dosca. هذا demo ل Final Fantasy ال15 اللي ان شاء الله نازل بعد 30 يوم من بداية تسجيلي للمقطع. انا لعبت ال demo من قبل وهو طويل شوية، انه تنجز حلقة واحدة يعني او مرحلة بشكل عام. فان شاء الله يعني حنكون معاكم مدار الوقت كامل، وباذن الله افيدكم واعطيكم جميع المعلومات اللي انا اعرفها في اللعبة. فنبدا على بركة الله. اللعبة هذه اصلا اسمها الحقيقي Final Fantasy Versus 13، بمقصد الخيال النهائي ضد الثالث عشر. هذه اللعبة من المفترض انها تنزل على السوني 3، يعني انه خاصة على سوني 3. فمرت السنوات يعني هم جالسين يحاولوا يزبطوا في اللعبة، يزبطوا في اللعبة، يزبطوا في اللعبة، لين خلوها على ال PlayStation 4. يعني بما انه داهمهم الوقت وانتهى عمر السوني 3، فصارت XV اللي هو 15. وان شاء الله زي ما تقولون كذا كمان على ال Xbox 1، بس انا حلعب على السوني 4 زي ما انتم شايفين. البطل Noctis Lucis Callio، ما مدري عنه، اسمه طويل والله. برضو لا تحكموا على اللعبة من البداية، بحكم انه الاجزاء السابقة كلها RPG، تبادل ادوار، يضرب من مكانه، يستنى دور الخصم الى اخر. بس هذا لا، لعب حر على كيفك، واللعبة الكاملة ان شاء الله بتكون عالم مفتوح والى اخر. طبعا اللعبة من طبع حقوق نشر Square Enix. مصمم الشخصيات الرئيسية هو Tetsuya Nomura، نعطيه التحية. هذا ما شاء الله من Final Fantasy 7 ويمكن قبل، من ايام السوني 1، هو ما شاء الله كرفان صح. وهو كمان مخرج Kingdom Hearts والعاب كثيرة الله اعلم عنها، انه كرفان الشخص هذا والله، اهنيه صراحة. مو بس كذا، انه اللعبة من 2010 جالسين يسوون فيها، غيروا شخصيات وغيروا القصة وغيروا اشياء كثيرة، عشان كمان المخرج تغير. المخرج حاليا Hajime Tabata، هذا ما ادري عنه صراحة كيف دماغه في القصة، انها مجهولة حاليا. انا ماني عارف الا انه امير ولازم يحمي مملكته، وابوه ملك هذه المملكة الكبيرة اللي اسمها Lucis، مدري عنها. وعموما هذول اللي في الصورة، Prompto الاشقر، واللي جنبه Ignis اللي قاعد يطبخ، و Gladius هذا المعضل اللي قاعد يطل كذا، مدري عنه، يطل في الجبال، ما حد عاجبه يعني. فهذول اصحابك ان شاء الله بيكونوا معاك طول القصة، وهم اصحابك من زمان، من ايام الطفولة. اللي ما تابع الانمي، في ست حلقات نزلت من قناة Final Fantasy XV، يروح يتابعها. وفي فيلم كمان خاص بي له احداث ما قبل اللعبة، بس انا حاليا حلعب demo انه ما بيقولوا لي اي حاجة. If only somebody hadn't wrecked the car. God, unbelievable. Oh, I would hate to be that guy. Oh, come on, don't be that way. You know I didn't mean to do it. Of course not. Sabotage is far beyond you. It's futile. Rise and shine, princess. Tremors. Now you did it. Just call me Titan. Morning there, buddy. Eyes open. And he's up. Not technically up. Not technically having our automobile repaired and heading to Cauthess, then? No turning back now, Your Highness. Gotta pay his enormousness a visit. Yeah. Wonder what it's like outside. Wow! Couldn't ask for better weather. Ah, good day for walking. Aren't we lucky? We're well short of the amount due, I'm afraid. We need to think bigger. Like, behemoth big. Hunting down its horns could get us the money, if it doesn't get us killed. Wouldn't worry. We're as good as dead without the car anyway. Might already be a lost cause. Hey, if Cindy says she can fix it, that's good enough for me. And since she's gone to all the trouble of servicing it nearby, we need only concern ourselves with one thing and one thing alone. The money. Simple enough. We hock whatever we hunt till we come up with the cash, then fetch the car. المطلوب مني اني اهزم بهيموث عشان هو مهدد القرية اللي هنا قريبة، فبحكم انه السيارة خربانة خليني اجيب فلوس كذا عشان اقدر اصلح السيارة. فهم يعني كذا عاملين اعلان، يقولون اللي يجيب راس بهيموث راح يقدر ياخذ مننا مبلغ يعني مستحق 25,000 G، ما ادري عنها، المهم انه العملة حقتهم. ف L3 يحرك اللاعب، وال R يحرك الكاميرا. هذا tutorial يعني تعليم. فخلينا نمشي كذا مع الجماعة، ما شاء الله كأننا عصابة الرداء الأسود، مطقمين كلهم. حذكر اسمائهم مرة ثانية عشان ما حد يضيع. هذا See what I see? هذا الاشقر برومتو، وهنا معايا جلاديوس وإغنيس، وانا نوكتس او Prince نوكتس او بالياباني نوكتس اوجي. فهذا هو العرض اللي فيه له بهيموث. يقول لك تحذير، يوجد بهيموث في المنطقة، اللي يقتله ياخذ 25,000. Hold up a sec. ايش فيه؟ يقول لي تبى تضارب جلاديو؟ ما عندي مشكلة، نتعلم مرة ثانية. مجرد تعليم، tutorial. Just don't get too carried away. طيب، يقول لي اهجم ودافع. ايوه طيب، ويمديك تراوغ كمان. ايوه، يقول لك اضغط L1، بس طبعا في اللعبة الأصلية ما حيكون L1، حيكون يمكن مربع. طيب، يقول لي L1 ودايرة يتدحرج، بس حيكون L1 ومربع اللي حيتدحرج. خلاص يا عمي عرفنا، يلا تعال اضرب. ايوه ايوه، عاد هذه سحر، هذا ال magic حق شو اسمه، حق الشخصية. الشخصية عنده قدرات قوية. يباني اضربه. يلا ابلع. يقول لي حرك L3 عشان تقدر تاخذ راحتك في الحركة. يعني اقدر كذا اسوي، ارجع على ورا واقدم وارجع على ورا والف يمين اذا ابغى ويسار، يعني عندك كامل الحرية. طيب يبوني كذا اجرب معاه الضرب. ابلع. خذ. يلا تعال. والحين ايش المطلوب مني؟ يباني اسوي تكتكة في الموضوع. استخدم ال warp عشان تعلق حقك السيف في السقف، في الجدار، في اي مكان انت تباه. علق على X. طبعا حيكون في اللعبة يمكن اعلق على المثلث. ايوه. لانه هذا ال demo يعني زي ما يقولون كذا عرض خاص، انه نسخ محدودة وهو كود، يعني ما تقدر تحصل في ال store هذا، شو اسمه، ال demo، بس انه ناخذ ونعطي مع بعض وان شاء الله نفيدكم بشيء وتاخذوا جو على اللعب. فايش المطلوب قدام؟ اضغط R1 و X يشطح عليه كذا، ومربع يضرب زي ما انتم عارفين، و L1 يراوغ. يعني صراحة والله التحكم سهل صراحة، لا يغرك انه الازارير كثيرة، ترى كلها تمسك اليد وحتعرف كل حاجة. بس هي يبالها ايه؟ يبالها صبر. واللي من عشاق Final Fantasy حيشوف انه الموضوع ترى سهل بزيادة. يعني مثلث يسوي اساليب حلوة، زي انه يضرب كذا ويهجم عليه بهذه الطريقة، وانه يقفز من فوق، ضربة التنين او قفزة التنين. وهنا ايش المطلوب مني؟ يقول لك لما نوكتس يخلص حقه ال MP راح يضعف. ال MP المقصد هذا العداد اللي دحين هو بينكي على الزاوية، فانت لما تضرب هو حيتعبى، ولما تستخدم السحر ينقص بسرعة. يعني هو لا نهائي، ما يحتاج تستخدم اسعاف له الا اذا انت حاب يعني. طيب ابلع. اهجم على جلاديو باستخدام ال warp اللي هو التقنية هذه. طيب تعال. ايوه وقفنا شوية. هذه العلامة معناته انه في عدو حوالينك يعني وانت لاف الكاميرا. ايوه اضغط L1 ومربع عشان تدافع عن نفسك. فانا حسوي اني ماني شايفه وحضغط L1، هذه الضربة اقوى، ينتفوا بسرعة. ايه يقول لك اضربه في نفس الوقت اللي يضرب فيك. ايوه ابلع مرة ثانية. Whoa, look at this guy. ايه يمدح برومتو، يمدحني. شوفهم متكين العيال هناك. ابلع، هذا زي ما يقولون رد وصد، او صد ورد، يعني كلها واحد. طيب ابلع كمان مرة ثالثة. خلاص انتهيت انت دحين. هنا يقول لي السلاح، انه في يمديك ضربات متعددة على كيفك. من بعيد تضغط X وتضرب وتضرب، ما توقف. كويس انه ما يطفي، يعني يطفي هو بس على ال magic، ما يطفي على الضرب، يعني بالعكس الضرب بيزيدك سرعة. يا. ضربات متعددة. ايوه تعال. ولا هذه المضاربة المباشرة. تعال. انا احب هذه الحركة، احبها. حلوة. ابلع. وراها. تعال، تضرب مين انت؟ ابلع، هذه اقوى شيء. انتهيت انت خلاص كذا. محتاج مساعدة؟ هنا يقول لك اذا رحت عنده تقدر تعالجه، تعطيه إسعاف من عندك. You owe me one. Thanks. I owe you one. وبكذا انتهينا من التدريب. تدريب كذا خفيف لذيذ يعني. هذه الأسلحة موجودة بس في ال demo يمكن، وانت تحصلها طبعا لما تلعب في التختيم راح تجمعها، ويمكن نصها موجودة. طيب الهدف الرئيسي بهيموث. Well, it's not far from here. في علامة في ال map هناك يقولوا لي روح ذيك الجهة، لأنه هم حسوا بشيء غريب في ذاك المكان. فخلينا نشوف إيش في هناك بالضبط، وإن شاء الله نعالج الوضع. في كائنات قدامنا. What are we looking at? This creature is known as a saber tusk. It skewers prey with its tusks, extracting game from the safety and comfort of burrows. عاد هذول ما هي كائنات أليفة يعني. Yeah, don't think we'll be befriending any. بهجم عليهم. ايوه، يقول لي لا تتوقع انهم يكونوا لطفاء معك. يا عم اي لطافة، انا حدعس فيك. تعال ابلع. مات الاول. تعال. ذولي موجودين في بعض الاجزاء القديمة، بس الاسلوب هنا متغير لانه لعب حر. سوي اللي تباه، افقع، قدم، اقتل، انقتل، انت حر. تعال ابلع كمان. اللعبة دحين طبعا محسنة، لو تتابع التريلرات في اليوتيوب ان شاء الله تحصل ناس كثير نزلوا، او نفس الشركة منزلة تريلرات عن كيفية اللعب ومدري كيف، انه في تطور يعني شاسع. صار لهم تقريبا اكثر من سنة ونص جالسين يزبطوا يعني بعد هذا ال demo، وهذا ال demo لا شيء مقارنة باللعبة، يمكن حتى 0.5% من اللعبة يعني. فانت ايش؟ لا تحكم الا بعد ما تمسك اللعبة بنفسك وتلعب. عاد لما غيروا في اللعبة نفسها، عاد لما تموت هنا، دقيقة خليني اقول لكم الوضع. انا مت واعطوني اسعاف، ففي عندك فرصة انك ترجع للمعركة. ايوه تعال انت، رديت اعتباري الحين. اللي كنت بقوله انه في القصة السابقة حقت Final Fantasy XII اللي هو Versus، كانت في شخصيات زي ستيلا مثلا. ستيلا هذه المفترض انها تتعرف على نوكتس في حفلة من الحفلات، فتصير بعدين صديقته او انها عدوته، بعدين تقلب عليه، ما تدري كيف يعني، ما وضحوا لنا. بس انها كان بودها انها تساعد نوكتس يعني. هي كمان اميرة من امبراطورية ثانية. ابلع. من امبراطورية ثانية يعني، تقدر تقول انه نفسها تساعده، بس انه اجدادها وقبيلتها يعني وشعبها ما يرضون بهذا الشيء، يبون اشياء اكثر من كذا، يبونها تدمره. ففي بعض الاعلانات مبينة انها مرة معاه مرة ضده، ومو بس كذا. دحين تبدلت الشخصية من ستيلا للونا. لونا هذه مو موضح يعني عنها شيء كثير، الا انها كانت تعرف نوكتس من صغره، وهي اكبر منه ما يقارب ب4 سنوات، وكانوا يعرفوا بعض لما كان نوكتس عمره 8 سنوات وهي 12 سنة. فزي ما تقول كذا يعني انه كانوا يعرفوا بعض من هم صغار، بعدين ما عاد تقابلوا، صارت حرب فافترقوا من بعدها. ففي اللعبة الأصلية إن شاء الله يعني يقابلها، بالمفترض إنه عشان ينقذوا الإمبراطوريتين ويوقفوا الحرب لازم يزوجوا هذول الاثنين. دحين يجيك واحد شاطح، كيف يتزوج وهو عمره 8 سنوات؟ لا، هو دحين عمره 20، وعلى حسب كلام الشركة هي عمرها 24. وبرومتو هذا الأشقر، طبعا كان معاه في المدرسة، برضه عمره 20. إجنيس ما بين ال21 وال22 وال23. وجلاديوس هذا نفس الشيء، ما بين ال22 وال23. وأبوه شايب، وعندها هي أخ، عندها أخ طبعا مسوي فيها Assassin's Creed. Do you guys see what I see? وين؟ تعالوا نروح هنا نشوف ايش فيه. ايوه، اثار اقدام. يقول لك مشتبه به، في واحد جالس يكسر في الاخشاب والغابة يعني. فدحين زي ما انتم شايفين الجو تغير، انه خلاص حيجي الليل، وفي الليل الوحوش اقوى، فهم يبوني اخيم. نيجي هنا في التخييمات نختار اقرب شيء عشان ينامون. التخييم يأشر على هنا. في اللعبة الأصلية إن شاء الله نحصل خريطة. فذولي جايين كذا عبث يعني من قبل الإمبراطورية الثانية اللي هي عدوة لوسيس. في إمبراطوريات كثيرة يعني. فخلينا نستلمهم يعني قبل لا نروح نخيم، لسه في وقت. يلا تعالوا. بطلتوا؟ فكة. انا اجيكم لو تبغوا. يلا خذ. ايوه ابلع. ذولي ما هم بني ادمين يعني، ما ادري ايش فيه معاهم، شعار بلدهم، ما ادري علمهم يعني. استغفر الله العظيم، ايش كنت بقول انا؟ ناسي والله. عندهم علم وطبعا يرمزون له يعني زي بقية الدول. فالمقصد انه لا يغرك انه في علم يعني انه خلاص هذه الدولة موجودة، لا، هذا من مجز خيال، شو اسمه، سكوير انكس يعني. يعني اللعبة كلها في الاساطير زمن ومدري كيف، لانه مستحيل تكون اللعبة حقيقية ولا حتى 1%. وحتى القصة يعني ما لها زمن. وين؟ يقولوا لي اطلع فوق عشان نخيم. طبعا انت تجمع الاكل يعني ان امكنت، وكل ما اخترت الاكل الافضل كل ما تزودت طاقتك اكثر. فالظاهر انه احنا حناكل كذا دجاج مشاوي، شيء دلع يعني، شيء خفيف كذا. طبعا اللي حيطبخ اجنس، هو ما شاء الله طاهي بارع. انا ما ادري ايش هذه الاكلة يعني، بس في لحم وفي دجاج وخضروات يعني. بالعافية عليكم يا شباب، واحلام سعيدة. Level 6، ها؟ Level الحين 8، 9، 10. لا يغرك انه level بسرعة، هذا عشان demo. يقول لك new techniques not available in episode دوسكا. يقول لك انه يعني المفروض انك تاخذ اشياء بعد ما تلفل، بس هنا مقفلينها لانه يبوك بس تجرب اللعبة، يبوك تلفل كثير عشان يبوك تستمتع اكثر وتلفل واعدادك يكبر والى اخر. لانه في اللعبة الاصلية انت تظبط وضعك manually، هنا اوتوماتيك يعني. فجلاديوس يطلب مني اني اروح اتدرب معاه. والله معليش يا جلاديو، حرفض هذه المرة، بس المرة الجاية يمكن اوافق. خزنت دحين بعد ما ناموا. Let's roll. ايوه. فين اتجاهي دحين الجديد؟ خليني اشوف الخريطة. هذه الخريطة حق ال map اللي انا فيه له دحين، ما اقدر اطلع منه ولا يبين لك ايش في برا ال map هذا. فاختار اروح عند اقرب شيء، بهيموث. ايوه، خلينا نشوف ايش في هناك. فين التحديد؟ التحديد هناك، يلا رايح له. هذا والله ما اسيبك في حالك يا رجل، تعال انا الفل على حسك. لا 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 لا، ما اتفقنا على كذا. شباب ايش بكم تتفرجوا؟ تعال ابلع، تعال انا اوريكم والله حق. فنوكتس ولونا ما قابلوا بعض يعني من حوالي 12 سنة، وانه يمكن لونا مفقودة تدور على نوكتس، او نوكتس هو المفقود وضايع حاليا، فكل واحد يدور الثاني. فهي يمكن تكون عضو، يعني عضو شرف في ال party. هم دحين احنا أربعة جالسين مع بعض يعني، فيمكن تكون هي الخامسة كذا أبو فترة يعني. بس هي تعتبر برضو من الشخصيات الرئيسية اللي لها يعني وجود مهم في اكتمال القصة. مو بس كذا، حتى لما بدلوا بين قصتها وقصة ستيلا اكتشفوا إنه ستيلا يعني شخصيتها ضعيفة من ناحية القتال، ما أدري، بس إنه هي شخصيتها ضعيفة. يمكن لما سووا اللعبة يعني بشكل عام قالوا خلينا نخليها مثلا تموت، أو نخليها تنجلد ونوكتس ينقذها، أو تنخطف. بس لونا لا، شيء ثاني يعني. صح إنه يمكن لونا تعاني معاناة مرة كبيرة، بس إنه كلهم الاثنين في نفس الوقت يعني راح ينجلدوا. صح. فين الخريطة؟ خلينا نشوف إيش المقصود دحين. أيوة، حسيد دحين، وإن شاء الله أحصل أشياء ترشدني إلى بهيموث. ما في شوكوبو هنا، أي شيء قدامي، شيء ينأكل. طيب، ما في حاجة. طفى. بس إن شاء الله في اللعبة الأصلية نكتشف كيف نطور السرعة ونعطيه لياقة أقوى، فيصير سريع يعني. كل واحد له ميزته الخاصة. نوكتس وظيفته طبعا في ال group يعني إنه يجمع الأسماك، إنك أنت تصيد أسماك. وبرومتو هوايته عاشق للتصوير. That is what they call a clue. وإيجنيس إيش نظامه؟ يحب يطبخ. وجلاديوس نظامه يمكن يمشي كثير أو يبحث كثير، وفي نفس الوقت إنه يساعد نوكتس في التدريب يعني، لأنه ما شاء الله جلاديوس مرة قوي. في الانمي لما نوكتس كان صغير إنه ما قدر يعني يخدش جلاديو، إنه مرة ما شاء الله جلاديو عنده مهارات في القتال من جد يا رجال، وأنت معاه تطمن. وهو كمان حيكون منقذ لنوكتس يعني، ما شاء الله يعني دائما بيساعدني بفزعاته يعني. من الآخر جلاديوس رجل والرجال قليلة، فأنا صراحة معجب في شخصيته، إنه مرة ما يفرق معه أي شيء يا رجال. لو ثلاثة طبوا عليه يقعد يتفرج عليه، ما حيتفرج، ده حينتف فيهم يا رجال. تعال أنت، أنا مو قتلتك قبل شوية؟ ابلع. تعال أنا أوريك إنه الله حق، عشان تحرم تيجي. والله انضرب ضربة خلاني أشفط منه شيء. تعال أنا أوريك. أنت ما عليك، أنت بس تتفرج عليه وأنا جالس أضرب فيك. تفرج. أيوه، انتهت المعركة في 36 ثانية، وأعطوني EXP، هذه اللي هي اللي تلفل. فيمكن غيروا هم في النظام شوية في اللعبة الأصلية، بس إن شاء الله كله حيبان أول ما تنزل اللعبة، أو إذا كان الفيديو هذا يعني صار له أكتر من شهر. إحنا دحين إن شاء الله 1 نوفمبر، واللعبة حتنزل أو نزلت يعني في المستقبل يوم 29 نوفمبر. فحنشوف كل شيء وكله حيبان، كل الفضايح وكل الأشياء المخفية في اللعبة راح تطلع. راح نكتشف القصة، راح نكتشف مين حيموت مين حيعيش، راح نكتشف هل القصة حزينة أو سعيدة، راح نكتشف مين حيموت ومين حيعيش، ومين حيقدر يحكم الأرض، وهل يا ترى راح تكون الأرض في أمان أو في جزء تاني، أو يموت البطل في النهاية، أو الحبيبة تنقذ الأرض، يعني زي الأجزاء اللي قبلها مو كلها سعيدة، زي فاينل فانتسي 7، ايرث تموت من سيفوراث، فانيل وفانج ينقذوا الأرض في فاينل فانتسي XIII حق لايتنينج اللي نزل على البلاي ستيشن 3 والاكس بوكس 360، وحاليا هو في الستيم موجود. حجمه عالي، يعني يباله PC يعني يستحمل الألعاب. I hope it can't smell my fear. الحين اكتشفنا مكان بهيموث أو بهيمة، إنه انكشف فين كان آخر شيء وإيش سوى. فأنا ما حتهور وأدخل له، يعني ما راح أتهور، بروح أسوي حاجة بعدين أرجع هنا. There's something off. Here we go. أهو، أهو بهيموث. لما تيجي هنا يقول لك، Hey now, looky, look. يقول لك تحذير، يوجد بهيموث في المنطقة، إنه لا تتهور. We follow the trail. بس أنا على كلامك يا مرشد ما راح أتهور. أبى أروح أشوف لي أي شيء أسويه، أدور لي على حاجات يعني تقدر تقولوا كذا Doesn't get any better. تفيدني إن شاء الله يعني. I suppose not. Fox print يا معلم، دوس أسرع. بشوف أنا فين بالضبط عشان ما أتوه. حسيد، بعدين ألف يسار، بعدين يمين. بس بحصل لي كذا أي فريسة يعني عشان ألفل وأحط راسي وأنام ويلفل أكثر، وعدادي بيزيد اللي هو ال HP. عداد دحين أو دمي 901. الوضع ما يطمن. أيوة، في شيء ثمين هنا. تعال. Tiny feather، ها؟ ريشة. طيب، وين الحبايب؟ ليه ما جوني؟ تعالي انتي tiny feather. أيوة، بشوف إيش وضع tiny feather هذه. في ال item هي؟ لا. في ال weapon؟ لا، مجهولة. أجل شكلها بس كذا للبيع يعني، تجيب لي فلوس أو أكل. إيوه صح، أكل ما أقدر أستخدمه. عاد هذا مزارع. Love to take her for a spin. رايح يشوف رزقه وأنا بشوف رزقي فين. أيه، بطلع من هنا. تاكسي، تاكسي. والله ما أعطانا وجه. طيب، أكيد في هنا أحد يعني يستاهل إننا نذبحه، وعلى حسه راح نكسب level جديد. تعال أنت، لونك هذه المرة أصفر، ما أدري. لا لا، استغفر الله، قال أصفر. كلجت معي. لونه أزرق. طيب، عاد أنا أكلج كثير مع الحماس يعني، فاعذروني. تعال ابلع، هذه قوية صح. تعال، ويلي ويلا لو أسيبك تعيش هنا، تعيش ها عشان تكلم شعبك إنك لطشتني أو دعستني. تعال أنت آخر واحد أو أيا كان العدد اللي باقي راح ننسفه. هذا أنا متوقع ومتفائل إني إن شاء الله راح أقدر أختم اللعبة هذه بأسرع ما يمكن إن شاء الله وأصور. هو في شيء محيرني، أنا أفضل إني ألعب اللعبة وأفهمها وكل شيء، بعدين أبدأ إيش؟ أسجل اللعب. أيوة، إيش في فوق؟ تعال، فينكم؟ تعال، لا تفقع، بقول لك سر خطير بس ما أبغى أحد يعرفه، بس بيني وبينك. والله نقصني صح. لا، رحت فيها، أحتاج دم. Hey, Prompto. Keep your feet steady. دم، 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 دم. أيوة، تعال. سلام عليك، تعجبني. طيب بعد ما خلص ال MP حقي طفى اللاعب يعني، فما حيطفي يعني انه درجة انه يتكي ويستريح ويقعد يشرب لك مويه، لا لا، هو كلها بس كذا يروق يعني، ياخذ له نفس. فشوف الحين تمام، وصلت في ال30، في ال40، يعني عادي. لما تستهلك انت ال MP بسرعة يطفي، اما لو تضرب بشويش حبة حبة يعني ما بيصير له شيء. فما شاء الله يا كثركم، والفلة في الجمعة. ها برومت تورط. تعال. برضك ما انت رايح ولا مكان. لا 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 لا، لا. تعال. فلو اخترت انا القفز هذه حلوة، ان شاء الله يكون في احد معاك. توفى. اللي بعده. Drain، بعد هذه نظامها تاخذ من دمه ويزيد عدادك. وحلاتها كمان انها تنقصه كثير، وعلى قد ما تنقص على قد ما عدادك يتزود. تعال انا على حسك الفل دحين. بس انا لو ضربت اكثر راح يزيد ليفلي اسرع، والعيال ها على قدهم، بس هم مضعفين يعني، انا اضعف شيء. حتى برومتو اقوى مني اللي عنده مسدس. تعال تعال. ايوه في شيء هنا حصلته او لمحته. فينه بس؟ ايوه هذا. لا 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 لا، ما بهرب. بعدين ايش يقول علينا العالم؟ شرادين؟ لا. يلا مين باقي؟ اندعسوا في دقيقتين و45 ثانية. رقم حلو يعني، لا بأس بحكم انه عددهم كثير. فانا بروح ايش؟ اخذ لي قيلولة ولا شيء، بس قبل خليني افرفر في حوالين هذه الجهة، يمكن اشوف شيء مفيد. ان شاء الله اللعبة لما تنزل او نزلت يعني وهي معاك، هي ترى تدعم البلاي ستيشن 4K، تدعم يعني من اول ما تشتري اللعبة هي مدعومة خلاص جاهزة بدون اي تحديث. يعني لو تلعب ان شاء الله وانت بدون نت، يعني في ناس كثير طبعا ما يحبون يلعبوا بالنت، يشوف انه النت يعني يحمل اشياء وياخذ وقت، او يخاف انه يكون مراقب يعني. لا لا يا رجل، حلاتها في الاونلاين ترى. وانا كنت العب اونلاين زمان، بس الحين متقاعد مع الاسف. صرت احب العب القصص والتختيم يعني الى اخر. هنا التخييم، في شيء يستاهل اننا نتكي عليه ولا نحط راسنا وننام؟ يلا it's bed time. It's bedtime. لحم وصودا وليمون ودلع على الرايق يعني. صراحة عشاء top five والله. تسلم يدك يا إجنس. اللي جعان فيكم يروح سريع يسوي اندومي. ليفل 11 الحين، ها؟ ان شاء الله ليفلي فوق ال1000 على الاقل عشان اقدر انتف فيهم هذول الاعداء اللي بيقوا يعني. فهنا جلاديوس مرة ثانية يقول لي تعال نروح نتدرب. والله كان بودي يا جلاديو، بس انا ايش، مشغول شوية في business بسويه. بروح كذا منطقة مهجورة يعني، منطقة صار لها سنين ما حد دخلها الا كذا ناس يعني ايام زمان يسمونهم رجال الكهف، ما ادري. رجل كهف يعني من الآخر. فأنا فين دحين؟ أيوه خلاص أنا وصلت للمكان المطلوب، قمة الجبل. فينهم؟ تعالوا. مو انتم قتلتوا قبل شوية؟ طيب يقول لك المثل يزيد ولا ينقص. ولا يهمكم، راح أزيد، راح أشرحك لو اضطريت، لا أشرحك وأتعشى عليك اليوم. أيوه تعال تعال، هذا حشرتك زي المحشور. أخذت منه حاجة إن شاء الله، زي الأشياء اللي ياخذها، زي الأكل يعني، زي ال level إلى آخر. Didn't mean to do that. إي ما أقصد يا برومتو. الله عدادي راح فيها. تعال. أيوه على حسكم يا رجل. تعال وين رايح يعني؟ هذا اللي يسمعك يقول إنك جاي تقتلني. تعال. هذا خليك فحم. تعال اللي بعده. أيوه أنت ما غيرك. أوهو عن إذنك. إيش ده؟ أيوه هذا يلزمني مرة. اللي يسأل هذا إسعاف يعني، بس إسعاف مو يزود الدم، يعالجك يعني من الإصابات، زي مثلا خدش يعني، أو دوار، أو اللي هو. تعال وينك يا إجنس؟ أيوه إجنس تزود أعداده دحين. يفضل إني أرجع أحط راسي وأنام عشان نكون كلنا يعني في الدم 1000 وفوق. بس هو لو حصلت يعني أنا أي أحد من هذول الكائنات يعني ما حوفر والله. حياكم، ما أقول لا أنا والله. تعال أي واحد يبي يندعس يجيني. تعالوا فينكم؟ أيوه ما طولتوا والله. تعال أنت وأخوانك هذولي. العب. بس الجودة هنا تقروشك يا رجل، إنه إحنا جالسين نتضارب فوق جبل. تعال يلا سري لك. إيش هذا؟ أيوه هذا اللي أنا أدور عليه والله. والله اللعبة دي تفهمني. طبعا اللي يسأل هذا يقول إيش بو ذا متحمس، اصبروا لا تستعجلوا. تعال وين رايح؟ أيوه مين باقي؟ تعال لازم أهم شيء أنا، أهم شيء. هم خلاص أقوى مني، أقصد يعني العيال ذولي اللي معايا. أيوه تدمر في دقيقة. بس أنا ما أدري إذا طولت يعني يعطوني EXP زيادة ولا لا. طيب فين المخيم؟ أتوقع حنقنق بيض يعني وأي شيء خفيف يعني عشان اليوم يعدي بسرعة. طيب أوه لحم، ها؟ يلا يا إجنس طبخة كذا من عندك. وأكرر كلامي، الجيعان يروح دعس ياكل اندومي. هذول يحبوا هذه الأكلات اليابانية، مدري كيف والله. طبعا في التختيم في أكلات أكثر، فلا أحد يلعب هذه اللعبة وهو جيعان، والله يتورط. Level 14، كان نفسي أزوده بس إيش؟ I don't have time for this. Let's keep going. بروح للكهف. أكرر أسفي واعتذاري يا جلاديوس، عندي business لازم أسويه، وأنت راح تخاويني هناك. يلا مشينا. It's time. Onward. Onward. كل شخصية من الشخصيات عنده مزايا، يعني زي ما تقول كده برومتو الفكاهي، يعني صديق نوكتس الحميم، رفيق الدرب، وعندك جلاديوس اللي يحميه دايما، الشخصية الجدية اللي مرة ما عندها مزح، إجنس يعني الإنسان المتواضع، ونأتي إلى نوكتس. نوكتس هذا حكايته حكاية، هو بأحرى يعني، أو بالأحرى زي ما يقولون، إنسان يخفي مشاعره زي كذا سوليد سنيك. سوليد سنيك لما أنا لعبت Twins Snake في البداية يقول I have no family، يعني إنه ما عنده عيلة يعني، وإنه ما عنده اسم في الحرب، ولا يوجد أبطال في الحرب يعني. فبعدين اتغير الوضع وصار إنسان طيب ومدري كيف، وإن شاء الله يعني نكمل كل الأجزاء حقت ميتال جير إذا الله أحيانا. فهو زي كذا نوكتس، ما يعبر عن مشاعره يعني بشكل مباشر، وخجول وجريء ومتهور، يعني تقدر تقول إنه طيش شباب، بس في نفس الوقت كمان يعني إنه مو غبي. واليابانيين ما شاء الله مؤدبين يعني ومحترمين بزيادة، على قولة واحد من العيال. تعال يلا تعال نكمل. عداد الحين 1000، وهذا اللي أنا كنت أبغاه، بس باقي برومتو لسه ما لفل. فدحين بعد ما أقتل دون إن شاء الله بروح للمخيم مرة ثانية لأنه هو قريب، ففرصة لي يعني أروح مرة واحدة، يعني بدال ما نحشر جوة الكهف لا ححصل لك مخيم ولا أي حاجة. طيب دعس، أيوة ننزل، أيوة الدعس أحلى شيء. طيب نفس الطبخة. Sleeping out under the stars tonight. يجي. الله كذا، يا ريت تقسموا لي يا جماعة كذا، تعطوني صحن عشان يكون بيننا عيش وملح يعني، ونجلس ونروق مع بعض. ليفلي كم أنا؟ 16؟ كويس. إن شاء الله كذا برومتو كمان عداده 1000 زي أنا، عشان نكون متساويين كلنا فوق ال1000، عشان ما يموت بسرعة، لأنه في أعداء أقوى في الكهف، فأنت تضرب حسابك يعني قبل لا تروح. ما شاء الله عندهم خلاط وعندهم أكياس فيها خبز يعني، وإلى آخر، عندهم تخييم. عاد العدة كلها موجودة عندهم ما شاء الله، ضاربين حساب كل شيء، وانت عليك انك تعيش الجو. Let's hit it. Let's roll. يلا خلينا نتجه الآن مباشرة إلى الكهف. سلام يا أعزائي المشاهدين، مريت من جنبكم بالراحة، أصلا أنتوا السبب، أخرتوني على الكهف. والله ما عندي وقت لكم. Be right back. ها أهو الكهف. Where do you think this goes? I don't know. Looks a little sketchy to me. Looks a lot of sketchy to me. Bad idea. ايوه يقول لي انه فكرة سيئة انه نعرض حياتنا للخطر بسبب كهف ما انت داري ايش في جوته. فاحنا قدها وقدود ان شاء الله. Drifting into the deep end. وندخل جوا للعمق، لعمق الكهف. فما تدري مين نحصل، يعني نحصل لك زومبي، نحصل لك مين، فلان وعلان، خفافيش، وباتمان معاهم. بس إن شاء الله إنه في القصة الأصلية بيكونوا يعني الأعداء أكثر من كذا وأقوى ومختلفين وبأسلوب أكثر من كذا. هلا، وين؟ يباني أنا اللي أشيك، ليه دائما أنا الضحية؟ مكان ضيق صح يا، تخيل الكهف ينهار عليك. ما أتوقع إنها فكرة سيئة، خليه يتدمر وإن شاء الله ينهار. Might just make it through. أنا ذكرت إنه أخذت أنا أشياء مهمة ومفيدة زي الإسعافات، بس ما إسعافات إنها تعالج الشخص، فهي حتفيدني كثير هنا، لأنه دحين حنتعرف على وحوش جديدة وإن شاء الله ندمرها. Quiet now. What? Where? Who? What? اهدى اهدى بلا خوف. ها وهم ظهروا، هلا بالعيال، فهم ما يمزحون يعني، كل اللي علي إني أدمرهم تدميرة. تعال ابلع. تعال، على وين بتروح يعني؟ خلاص أنا قيدني إيش؟ مركز عليك يعني. تعال اللي بعده. والله الشباب شادين حيلهم ما شاء الله في 29 ثانية. That's all she wrote. Oh yeah. طيب خلينا نستكمل مشوارنا. عاد اللي يبي يشوف كم باقي لي عشان أوصل، باقي لي تقريبا حوالي 10 دقائق إن شاء الله أو أقل، هذا على حسب يعني سرعتي في العبور. We could crawl through. Don't lose your head. المكان ضيق كالمعتاد. هم تعال، أنا اللي حبدأ مو أنت. الشيء انفجع والله، كسر خاطري، ما انتبه، مات بسرعة حتى. تعال يا ده أنا أربيك إذا لسانك طويل وقليل أدب أنت. ما شاء الله ما شاء الله كثروا. ها مين انصاب من الشلة؟ إلى الآن كويس، ما حد انصاب من الشلة، كلنا في السليم. تعال. بلعها في الحلق. يا دبخرك لو تبغى. تعال، أهم شيء الروح، الروح أهم شيء، لازم تعطي على قد ما تقدر في اللعب، قدم مستوى حلو يعني، لأنه في اللعبة الأصلية بعد ما تذبحهم وتخلص راح يعطيك التقييم حق المعركة اللي أنت سويتها، يعني تقييمك يا A plus يا A يا B plus يا B C D إلى آخره يعني. It never ends. أيوه الجو هنا عندهم بارد، الجو مقلق صراحة والله. فينهم؟ تعال. It's just gross. يعني وين حتروح مثلا؟ هذه الحركة تفيد بالغرض. حلو، تجمعوا الاثنين، انضربوا دفعة واحدة، عصفورين بحجر. تعال. أيوه أنت كذا دحين جالس تخدمني ترى زيادة. All's well that ends well. انتهينا. يلا إلى الخطوة التالية. مين قدامي بالضبط؟ فخ فخ، أنا حاس، كنت حاس والله، فجعوا أهلي. Just looking at him. Stop bitching, start killing. Excuse me? Forgive me. The Prince of Pain. Yes? أيوه. يلا ابلع. Onward. Onward، ها الوضع امان. طيب في اكثر من جهة، فانا بروح الجهة المقفلة عشان اخذ الاغراض ان امكن. انا ما ادري فين رايح، بس يلا قلت اجرب حظي. ايوه هذا الطريق مسدود. حختار هذا الطريق عشان في له شيء هنا. ما انت داري يمقلبوني زي كذا، يهجم عليك فجأة يفجعك. تعال ولا يهمك يا رجل. عاد الاسلوب قريب من اسلوب Kingdom Hearts يعني. Stop bitching, start killing. الله نقصني اول ضربة من اول ما دخلت الكهف. الله اعلم. تعال. تعال. انتهت المعركة في 26 ثانية. والله معدل لا بأس به. كل ما سرعت انا كل ما كسبت اكثر، Say we're lost. وكل ما يعني تنفسنا اكثر، لانه اللعبة يبالها روقان وصبر. انا جالس ارجع. طيب يمين ولا يسار؟ هنا. ايوه. اوهو تعال. الله شعور حلو يا اخي. 10 ثواني؟ لا ما انتهت المعركة. من جد والله، خلينا ندعسهم بأسرع سرعة. تعال يا اخي، كلم خويانك هذول مدري اخوانك وامشوا، لانك ما راح تستفيد ترى. خذ. خلينا نكمل طريقنا ونروح لنهاية الطريق. من هنا؟ لا، من هنا المقلب اللي اكلته. ايوه من هنا شكله. تلف يسار وتسيد. في طريقين، يمين ولا يسار؟ يمين يقول لي مسدود، بس لما تضغط X ان شاء الله تقدر تعبر. وهنا في شيء لازم ينأخذ. The road. وهنا فين حيوديني؟ لا، فين حيوديني؟ حيرجعنا على ورا، ها؟ انه هذا طريق ثاني انت حر تبغى تسلكه يعني ولا لا، شيء راجع لك. هذه الاماكن انا مريت منها، ها؟ ايوه. طيب يسار، بعدين يسار، وطفى نوكتس. كذا تقريبا انا حوصل ساعة يعني من اللعب. زي ما انتم شايفين live commentary، يعني لا ضغطت start يعني ولا وقفت اللعب. ان شاء الله مستمر انا لين انهي ال demo بشكل يعني حلو، بصورة مميزة. هذا شوفوا لك مقلبوني. تعال، كل ما كثروا كل ما اندعسوا اسرع، كل ما لفلت اكثر. تعالوا يا واد، والله جالس اذبحهم دفعة واحدة. تعال، مين باقي؟ طفى. ايوه كثروا دحين. على اساس اني ما شفتك يعني ولا ايش الهرجة؟ جلد. انا استخدم ال dragon jump احسن. ايوه يا رب يتكاثرون زي كذا عشان يتنقصوا كثير. طيب هذا دحين خلاص انتهى امره، قاعد مكانه في امان الله. نروح لشخص اخر. مين بالضبط هذا؟ هذا دلوع بابا، ال cute حق العيلة. حدك تنحشر في الزاوية. تعال انت، انا احس انك انت اللي قتلته. Come on, gotta keep moving. في دقيقة و16 ثانية. انا كذا دحين وصلت ساعة حكم، ساعة وكم دقيقة. بحاول اني كمان اعجل يعني عشان نترك المسافة والحرية انك تشاهدنا بشكل جميل يعني، وما نعدي ساعتين. في سيف هنا، ناخذ هذا الشيء يفيدنا. طيب فين راحوا العيال؟ Slow down a sec. اما برومتو بيتفقد الوضع، يقول انه شك بشيء. طيب خلينا نروح معكم. الله، راح فيها برومتو او برومتو، مو bro، pro pro برومتو. طاح من هنا. طيب يلا قربت انا اوصل لك. وينك يا برومتو؟ That's it. I quit. What the hell are we doing here? متورط هو الحين. Why did انا بنقذه صراحة، هو ما ينفع يكون لوحده لانه مسكين معاه مسدس. مسدس ايش بيسوي ضد دولي؟ وانت بالسيف، عفوا بالسيف، كلشت معايا هذه ثاني مرة يمكن. بالسيف تقدر تقتل اسرع يعني، اسرع من المسدس. يمكن المسدس يعني يخترق الجسم بس انه ما يقدر يعني ينهيك بسرعة، يقدر يقص يدك ولا شيء. فهذا الدعس حيكون طويل شوية على قد ما اقدر. ايوه يلا ابلع. ايوه. انتهى امرك ولا كيف؟ ايوه هانت، خلاص هانت. طيب اللي بعده انت، تعال لا تتحرك. ايوه ايوه دفع والله، كلهم تنقصوا مرة واحدة كذا. ترتاح انت، يخف يعني الضغط عليك. ما شاء الله في واحد انجلد جلد. طيب يلا موت. انا الحين وصلت لنهاية الطريق، بس يبوني ارجع لهم الاعداء يعني اجباري عشان لا يعطلوا علي الحركة. تعال لا تهرب. ايوه انت فقعت بس زميلك اكلها. يلا خذ، وهذه كمان. والله انجلد صح. يلا ابلع. في اللحظة الحالية ها؟ ايوه انداسوا في دقيقتين. والله رقم مميز صراحة، بغض النظر انهم كانوا كثيرين مرة يعني، وهذه اكثر مرة كانوا فيها زحمة. انا بشوف هذا الطريق اذا في له شيء يعني شيء ناخذ. اوهو انتوا هنا؟ لا طبعا انا حرجع بس ابغى اشوف ايش فيه. بس كذا مجرد مغامرة يعني، وعددهم كثير ما شاء الله. يلا يا جماعة خلينا نسحب عليهم، ما منهم فايدة. وين الحل؟ مكشوف هنا. ذا كهف، ايوه. طيب انا بعد ما نزلت تحت في شيء غريب انا شايفه. اللون اخضر والمكان ما يبشر بخير. Observations? Worry about yourself. بس قبل لا اسوي شيء يعني لازم اذبح ذول الغزاة، هو شيء ضروري واساسي. يلا ابلع. كل شيء واحد. انهار الشيء والله. طيب الحين كيف الوضع؟ ايوه باقي. اوه ما شاء الله كثروا. يلا كل ما يكثر كل ما اسوي فيهم دفعة واحدة. ابلع. ان شاء الله كذا فزنا. Anyone dead? اسيبكم مع العرض هذا البسيط، يعني مجرد شرح يثبت لك ايش حيصير في اللعبة الأصلية. عيونه حمراء، انه عنده قوة سحرية عجيبة ما حد يعرفها الا ملوك لوسيس. ونوكتس اصغر واحد يعني، واخر واحد من السلالة او العشيرة. في الكتابات هذه يقصدون انه انت اخذت هذا الشيء اللي قبل شوي يتكهرب ما ادري عنه، من باب انهم يبوك تجرب كيف الشخصيات اللي تيجي تدعمك كيف يعني ومتى. فاتوقع انه في اللعبة الاصلية صعب مرة استدعاء هذول السمرن، يعني اللي يسمونهم ذول الحراس يعني، او اللي تستدعيهم من القاعدة. لا لا حبيبي ما حباريك، انا بروح اخزن، بسوي save. تعال. بعد ما فزنا على بهيموث، قال بهيموث لسه ما رحنا له. بعد ما فزنا على ذوليك اللي في الكهف نستحق قيلولة بسيطة. بيض، يلا لا بأس به. Out under the stars tonight. بيض وطماطم وخس وعيش توست ومسخن بالسخان هذا، مدري عنه، الميكرويف الصغير او ايا كان اسمه. ليفلي الان 20، ليفلي 20. ايوه والله طيبين الحمد لله. ليفلنا عالي كلنا. جلاديو دائما يقول لي خلينا نروح نتدرب. والله نفسي يا رجل، بس ما ادري ايش اقول لك. اسف مرة ثانية. ونهار جديد ويوم ان شاء الله احلى واجمل. واحنا الان سنتجه الى بهيموث. في شيء غريب هنا، خلينا اروح اخذه احسن لي عشان ما اندم بعدين. دقيقة. ايوه يلا فك sprint يا معلم، خلينا نشوف ايش يستنانا قدام. تعالوا سمعتكم. فينهم؟ بستدرجهم. ايه عارف هم وصلوا. هتزبط هذه الحركة ولا لا؟ ايوه تعال. العب اقوى، اديله يجي. هو ده. هذا قاعد لوحده طفشان. تعال. إذا حاسس إنك مغصوب إنك جاي هنا، نرجعك مكان ما جيت بسرعة. يلا، أسرع واحد مات هذا. أنا أحسه أعطاني level. All's well that ends well. طيب، لازم أقدم شوية عشان باقي 100 متر. هذه آثار تكسير بهيموث. ما أدري كيف حاقد كده على الحجرة وكسرها، حفر فيها. وهذه كمان، اي والله بهيموث. هذا موجود طبعا في شخصية، شو اسمه، في أجزاء قديمة كثير منه. يعني مثلا Final Fantasy 8 مليان بهيموث تحصل، أما 7 ماني متأكد. الجو خالي، ما في أحد. فين المكان اللي يقول لي أروح له؟ أيوه، يبغوني أدخل في الأدغال. يلا خلينا نشوف إيش اللي يستنانا. طبعا يقول هنا تحذير عدم الدخول، يوجد بهيموث في المنطقة. ايش علينا احنا في بهيموث؟ احنا داخلين نصيده. اهو في شيء جالس يتحرك. يقول لي انت في خطر ترى، روح خيم، لانك لو دخلت ما في تخييم ولا يحزنون. فتغيرت طبعا الخريطة، خلوني ادخل جوة الخريطة على هذا الحدود يعني الموجودة جوا. والله ما عندي وقت لكم، معليش، كان ودي اقعد بس للظروف احكام، انا مشغول. برمت لوحده، ها؟ يلا سحبنا. هد اللعب. يقول لي اهدى، يقول لي على الرايق امشي. خلينا نشوف شكل بهيموث كيف. بهيموث اجل، ها؟ هلا بالعيال. واللي شفناه قبل شوي هذا بهيموث، هذا مهدد القرية، وهو اللي كسر الحجار وطيح الشجر. وأرعب الناس يعني. Here we go. وصار له تقريبا سنوات هنا، فلازم ننهي حياته كذا عشان نخلص القرية منه. وين برومتو؟ يقول يتجه لهناك، يبى يسوون خطة. والله ما عندي وقت لكم، معليش يا جماعة الخير. من هنا. اوه شفته، خلاص قربنا منه. مر من هنا ذا البهيموث. Exercise due caution. طيب دحين حكون لوحدي. في عندهم خطة للشباب اني انا حنزل لوحدي. فخلينا نبدأ بيها. إجنس سوى خطة، يقول خليك وراه من دون ما يشوفك لين يروح للمكان اللي هو ينام فيه، عشان نقدر ندبر خطة ونقتله فيها. حيكون وقتها نايم واحنا نفترسه. فأنا دحين لوحدي وحراقبه، ما ينفع أهجم عليه وما ينفع يشوفني برضو. تعال يا بهيموث. كذا على الرايق. مرة على الرايق. يقول لي هنا قاعد يحس فيك، تراجع. بس أنا مستخبي وراء الحجرة هذه، ما بيشوفني. هذا المكان يباله صبر، يعني لا تستعجل. لأنه لا شافك بتعيد وراه. فأحسن لك يعني تكون كذا على الرايق يعني. إيه، يقول لي أنت مرة رحت بعيد، قدم. لا تشوفني يا بهيموث، ها؟ لا تشوفني. يلا، تحرك. لا تحس إني كذا بصيده، ما أدري كيف. أحس نفسي كذا الأسد، أستنى الفريسة تمر عشان أقتلها. يلا، مر. هانت خلاص. كان حيكشفني. إيش منتظر يا بهيموث؟ تحرك. أيوه. وصل لبيته، خلاص مشي. طيب، في شيء ناخذ قبل لا أمشي من هنا؟ والله ما أدري إذا في شيء أنا ناسيه ولا حاجة. عموما حكمل طريقي إلى دربنا الطويل. عاد بقول نقطة يعني قبل لا يصير أي حاجة، أنا دخلت الكهف قبل شوية عشان آخذ حاجة وأخذتها. All in a day's work. فلما أخذتها إن شاء الله يعني حتفيدني بعد شوية في المعركة مع بهيموث، وما حقولها إلا بعد ما يصير وقتها. وينكم يا شباب؟ أبشر. This way. أيوه، أهو قدام هناك جالس يمشي. يا ساتر. يقول يتبع خطوات، تعليمات إجنس. عنده خطة دحين يعني. Yeah? الخطة إنه برومتو راح يطخ هذا الشيء من فوق عشان ينفجر المكان. Yes, sir. فبرومتو راح يطلع فوق ويستنانا. والحين جلاديو. Gladio. جلاديوس حيكون مستخبي ورا هذه الصخور وراح يستنى، شو اسمه، بهيموث يجي ومن رجله كذا يطيحه. والحين أنا، سموك، ركز. Focus. المطلوب مني إني أروح أصحيه من نومه وأجرجره لين العيال عشان يدمره. هناك برومتو يأشر يقول لي يلا احنا جاهزين، وجلاديو منسدح هناك ورا الحجر يستنى. والحين دوري، فأنا إيش بسوي؟ بهيموث المسكين. تعال يا بهيموث. ولد، ولد، العب. ما ينفع تركي معه، ما ينفع، ما ينفع، ما ينفع. تعال يلا، يلا اسرع يا بهيموث. يلا يا بهيموث شد حيلك. يلا بدأت الخطة. It's time. I got it! Prompto! Going for it! الحين دوري. يجي. طرحناه أرضا. Oh, yeah. انطرح. Woo! We got some real chemistry here. That's what I call teamwork. Impeccable. لا، ما صار له شيء ذا، هذا بس كذا أخذ له قيلولة. This is no time for a nap. Noct! الله. Get ready for the big one! الشيء ما يمزح ترى. يلا الحين لازم نقتله. No way we're taking that thing on. الله، والله الشيء ما يمزح ترى، عداده طويل مرة. ابلع، ابلع هذه كمان. طيب خلينا نركز على رجله اللي وراه عشان ما يقدر يضربني، لأنه ضربه ما شاء الله أليم. خذ هذه. أيوه. Prompto راح فيها. تعال، وين رايح؟ هذا نحصل لآخر أمل. تعال يا بهيموث. العيال لا يفقعوا، لما يشوف انه ما في امل حيفقعوا ترى ويسحب عليها. بس انا متأكد. وين؟ وين العيال؟ فقعوا العيال. شوف ها، Ignis قاعد يفقع. لا، قصدي Gladio، ها Ignis دحين بيفقع. وهناك شو اسمه Prompto فقع. فانا بأتكي مع البهيموث هذا راس براس عادي، ما هي مشكلة. الله، رحت فيها. لا طبعا بستخدم اسعاف، لانه اشوف انه ما سويت انا لسه شيء معاه. تعال تعال، راس براس، يلا العيال مو موجودين. يلا. الله، راح نص العداد يا رجل. Shit. تعال. ابلع يا شباب، اما انا لوحدي عليه. ولا يفرق. تعال ابلع هذه. وخر، تفادى انا. لا لا، راح نص عداد يا رجل. ابلع. يعني نجرجره مثلا؟ تعال الحقنا يا بهيموث. ايوه، ابلع. صحي. Shit. Damn، راح نص العداد، حموت. شكرا على الاسعاف. مين دحين؟ Ignis تورط. تعال يا Ignis، خذ اسعاف. يلا يا بطل، انت قدها. يا اسطوري والله. خذ. Shit. يلا هجوم يا جماعة، لا تسيبوه. ما يفلت، ما يفلت دا البهيموث. بسببه راح ناخذ فلوس، لازم نقتله. معليش يا بهيموث والله، لانك انسان نقول معليش، بس انك حيوان، وكمان حيوان مضر يعني. ابلع، والله ضربات كثير. في النهاية ما تنقص الا شوية ترى. تعال. مين هذا اللي راح فيها؟ Prompto، ها؟ و Ignis. يلا شدوا الهمة يا شباب. لا. ابلع. Shit. العيال راحوا فيها. حيجي دوري. Damn. خذ. لا، رحت فيها، عدادي ناقص. ما في، ما حستسلم دحين. بحط اسعاف لي واسعاف ل Ignis. طيب. خذ. والله ما شاء الله ذا البهيموث ما يمزح. تعال. يا واد. العب. والله ما يمزح الشيء. طيب. هانت ترى، خلاص على وشك. خذ يا واد، اندعس صح. صنم. خذ هذه، عسى انها تفيد وتنقص كثير. يلا عليه يا جماعة الخير قبل لا تغيب الشمس. يلا والله جالس يتلطش يا رجل، وانا تحته ماني شايف شيء، بس كل اللي اعرف اني جالس الطش. خذ يا رجل. الله، رحت فيها انا دحين. لا، ما راح استسلم دحين. Shit. دمي ناقص. خذ، يلا على حسك ازود عدادي بدون اسعاف. شكرا على الاسعاف. الله. تعال. هو يباني انا ترى. سحب بيله يا رجال. هذه هجوم عليك. يبلع يا بهيموث. يجي. خذ. والله وانت تحت ما انت شايف شيء. الله. خذ. واستريح. واسترخي. ولا يهمك اي حاجة. اي صنم. خلينا استخدم هذه احسن لي قبل لا يصحى. العب. انا نقصت دحين انا ربع عداده ترى. خلاص احس انه دحين نهايتي انا. ايه طرحناه. انطرح. ابلع. هلا بالعيال. يا واد حالاتك يا بهيموث صامل. الشيء صامل والله. جالس ينضرب من كل الجهات ولسه في حيله يتحرك. الله انا خلاص انتهيت. طيب دحين حستخدم اللي انا اخذته من الكهف. هذا الشيء وصل، وصل، وصل. يلا هذا الجد، واحد من اجدادي السبعة. الله يرحمك يا بهيموث. This is it. The ticket to getting our car back. Yep. Feeling pretty proud right about now. I think I'm having a moment. Yeah, we'd better hurry over to Cindy's. بهيموث، لا، مات بهيموث يا جماعة. والله اقسم بالله كانت معركة حلوة. Before we might reclaim our car, we'll need to claim the small fortune this behemoth horn should بهيموث. fetch. فلترقد روحك بسلام. يلا تبخر، تبخر يا بهيموث. طب خلينا نستخدم اسعاف عشان يكون عدادي كامل كذا واكون بصورة حلوة. والعيال مين ناقص؟ عداده إيجنيس وبرومتو. اختفى بهيموث، خلاص تبخر. يلا خلينا نكمل مشوارنا. دحين في الليل يكونوا الوحوش أقوياء، فطبعا بروح أسترخي في التخييم وأحط راسي وأنام، لأنه اليوم اللي بعده بروح عند سيندي وباخذ السيارة وإن شاء الله ننهي ال demo. بس على فكرة يا جماعة راح يكون المقطع محذوف، يعني راح أقصه كامل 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 مرة نهائيا. فكويس، يعني أخذنا التجربة في اللعبة وتمشينا. Let's roll. Time to meet أي شكوبو يا رجل في ذا الليل. I hear ya. يلا خلينا نروح نخيم. المنظر مرة خرافي في الليل ترى. Over here. Yeah. طيب خلينا نطلع من الجهة ذيك. في شيء هنا ينخيل، في حاجة مهمة. Hey, you wanna watch? فين؟ Over here. Yeah. انتوا رايحين هناك؟ دقيقة، ايش هنا مكتوب؟ يوجد بهيموث في المنطقة. الله يرحمك يا بهيموث. طيب، break time من جد. بيض، يلا بيض. It's bedtime. Sounds good. فكرة جيدة. بيضة وماله. والله كذا روقان يا رجل، بعد ما قتلنا بهيموث قاعدين نحتفل. ليفلي 22، لا بأس، لأنه خلاص ما ححتاج ال level دحين. كل اللي نويت أقتلهم الله يرحمهم، ما بقي أحد خلاص. هنا يباني أروح ألعب معاه تدريب، أتدرب ولا سيفون؟ أتدرب ولا سيفون؟ والله سيفون صراحة، أنا متدرب خلاص. ما حبيت أحرج جلاديوس، بس كذا يا أخي، إيش نسوي؟ Let's hit it. It's time. Onward. يلا نروح عند سندي عشان ناخذ منها السيارة حقت أبو نوكتس. وزي ما ذكرت إني راح أحذف المقطع مع الأسف، لأنه في أشياء لا تليق لنا. يعني هذه حقت الميكانيكي يا رجال، لابسة أشياء بلها. ادعس يا شنب. فينهم ذولي؟ هناك. اوه، ايش هنا؟ يقول لي في مستنقع. طيب sprint يا معلم، يلا رياضة. عاد اللعبة لما تكون على 4K اختلاف، شيء مو طبيعي. أسرع. Gas stations are the same wherever you go. That one looks more like the gas station that time forgot. Look a tad out of place in the Crown City. Gotta love that smell though, right? ال gas station يقصدون محطة الوقود يعني، أو محطة بنزين، أو سوبر ماركت ندخل منه نشتري أشياء ونبيع إلى آخر. ها وصلنا، باقي أقل من 90 متر. الحذر والسلامة قبل عبور الشارع. Noct! Time to trade that behemoth's horn for من جد. behemoth cash. طيب راح ادخل انا هنا وراح اتكلم مع التاجر او البياع. راح ابوع، قال راح ابوع، استغفر الله، جلت معي اكثر مرة. راح ادخل عند ال sell وحبيع هذا الشيء ب25,000. طيب دحين معايا اكثر من 25,000. السيارة رجعت. طيب. Plenty of ways to pass the time with all that money. وبكذا يا جماعة اقدر اقول اني انا وصلت لنهاية ال demo. باقي خطوة واحدة اللي هي اني اروح عند السيارة، بس انا مع الاسف راح انهي المقطع. السيارة هذه هي، هذه السيارة، بس انه في عرض انا ما بعرضه. يلا، كان معكم حسام 441. اذا عجبكم المقطع سووا like، اذا ما عجبكم سووا dislike. اذا اول مرة تتابعنا وحابب تكملنا وتشوفنا مرة جاية ان شاء الله يعني، سوي subscribe. دعمكم يا شباب يودونا لمكان عالي. يعني انا والله صراحة نفسي اكون gamer، ودايما احب العب العاب، وان شاء الله نفسي انزلها وتشوفونها ونستمتع مع بعض. في امان الكريم. 常胸を張れ。